يعني نقول يقول لك كافره يجي البابا الفاتيكان. كان بالعاني هذه صح، تبون بالعاني. اي بصح انت تبون يدير هكذاك هو ويستقبلوا هو. يا البابا الفاتيكان كان اللي يستقبلوا كان اللي ما يستقبلوش. تبون كيستقبلوا غلطه هذيك غلطه، تستقبلوا استقبال هذاك. عليه تستقبلوا انت وشكون تستقبل يهودي ولا؟ يستقبل البابا تاعهم هذاك، ما بقى نحن ولا نعودوا كفار كيفهم. شوية نعود نطبعوا مع اسرائيل. راني بعثت لك جوجو. واه خسارة خسارة. ايما انا ما كانوا يلحقوا البنات نقول لك كنت خلاص. ولحقوا بناتكم. بعثتي لي. لحقوا ايه بالوحدة. خليهم يمشيو يقراوه. ايه انا قلت لهم، قال لهم، قلت لها واش قالوا من الغدوه تبان، مانيش عارفه. لا لا ما تخليهمش يروحوا يقراو يرحموا. انا غاضتني الصغيرة وحده تقرا، وحده تقرا شغل la police قدامها، وهما قال لك وين la police ما تدوروش. ما تخليش ولادك يخرجوا من الدار. إيه. وكان هذا سوق النور هذا ثاني قالوا ردوا بالكم منه، قلت يا ودي تبحر. يا وانت وقفتي الدار ولاتك قبضيهم في الدار وقعد. شتاني انا سوق النور في الشتاء، راهي الشتاء واش داري انا الخدمة ما رحتش، نروح لسوق النور تاع وجهي راسي قاتلتني. لا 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 ما تلاقريش بناتك. ايه بعد هذيك تاع السنة الاولى خممت لها، والاخرى تاع الباك كانت في الثقافة. انتيا جوجو انا بعثت لك. يا خلاص صبري نشوف شكون اللي يعيط لي. وربي يحفظكم بركة ان شاء الله. يستر خلاص، دعاء زين، ادعوا برك خلاص، وربي هو اللي يجيك ان شاء الله. واش نطول الحال هرباينه، استر رواحكم خلاص.